الحق يابا. ايه يا محمود؟ في قادر يتقلب ومعلنا على اخويا فزاع ما ردتش. اتقلب فين؟ طوه. ورنت على فزاع؟ ما ردش. ما ردش؟ ما قلت له ما يسافرش؟ استغفر الله العظيم يا رب، ربنا يتوب علينا من هالشغلانه دي. لما اروح انا اشوف حل مع ابويا بس. والله والله انها ياخذ في البرشيم. واحد قرف وزهق. مالك يا فزاع ما عبرت من تقول لي يا ولدي؟ ها؟ يا اخي انا مسافر مصر، قرفت انا ابوي. قرفت من الشغل وقرفت من الزرع كله. طلعت عين ابوي. طب يا ولدي تسافر في الشهر المفترج دي، تسافر في شهر رمضان. طب اقعد عيد معاني وبعد سافر. انا ابا من الاخر انا بكره مسافر، اخر الليله معاكم النهارده. اخر الليله معاه حقعد اوصيكم النهارده وبكره اسافر. يا ولدي اخذ الشيطان، كم من رمضان معاني؟ لا خلاص قفلت. يا ولدي عيد وسط اخواتك. لا قفلت ابا عليك. يابا ايه يا محمود؟ فزاع سافر. سافر؟ ايوه. ايه اللي عرفك؟ من اول ما صحيت ما لقيت الجاره. يعني عمل اللي في دماغه وقلت له على قد ما يسافرش في رمضان. استغفر الله ادعي له العظيم يا يابا. رب. ربنا يوسع عليه يا ابو ويوصله بالسلامه. خذ يا محمود كمل. خذ كمل. الحق يابا. في قادر يتقلب ومعلنا على اخويا فزاع ما ردتش. اتقلب فين؟ طوه. ورنت على فزاع؟ ما ردش. ما ردش؟ اه ما قلت له ما يسافرش؟ يا ولدي